الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قويشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابقين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين
اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناذرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الظافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائزين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواسقين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين.
اللهم أسقني على محمد سيد العارفين اللهم أسقني على محمد سيد الواعظين اللهم أسقني على محمد سيد المذكورين اللهم أسقني على محمد سيد المنعمين اللهم أسقني على محمد سيد المعظمين اللهم أسقني على محمد سيد المبلغين اللهم أسقني على محمد سيد المنادين اللهم أسقني على محمد سيد المؤدبين اللهم أسقني على محمد سيد المفسرين اللهم أسقني على محمد سيد المعلمين اللهم أسقني على محمد سيد العاقلين اللهم أسقني على محمد سيد الباذلين اللهم أسقني على محمد سيد الأجودين اللهم أسقني على محمد سيد المتعبدين اللهم أسقني على محمد سيد المستمعين اللهم أسقني على محمد سيد المقربين اللهم أسقني على محمد سيد المحوذين اللهم أسقني على محمد سيد المفرحين اللهم أسقني على محمد سيد المقتربين اللهم أسقني على محمد سيد المتقابلين اللهم أسقني على محمد سيد المرتلين اللهم أسقني على محمد سيد المعمولين اللهم أسقني على محمد سيد المحققين اللهم أسقني على محمد سيد المدققين اللهم أسقني على محمد سيد الداعين اللهم أسقني على محمد سيد الصائمين اللهم أسقني على محمد سيد المحسنين اللهم أسقني على محمد سيد المتقابلين اللهم أسقني على محمد سيد المسبحين اللهم أسقني على محمد سيد المقدسين اللهم أسقني على محمد سيد المرتلين اللهم أسقني على محمد سيد المامولين اللهم أسقني على محمد سيد المحققين اللهم أسقني على محمد سيد المدققين اللهم أسقني على محمد سيد الداعين اللهم أسقني على محمد سيد الصائمين اللهم أسقني على محمد سيد المحسنين اللهم أسقني على محمد سيد الزاكين اللهم أسقني على محمد سيد الكاملين اللهم أسقني على محمد سيد السابقين اللهم أسقني على محمد سيد المسبوقين اللهم أسقني على محمد سيد المعصومين اللهم أسقني على محمد سيد المحفوظين اللهم أسقني على محمد سيد الشافعين اللهم أسقني على محمد سيد المشفعين اللهم أسقني على محمد سيد المتعزمين اللهم أسقني على محمد سيد المؤلفين اللهم أسقني على محمد سيد الأزهرين اللهم أسقني على محمد سيد المتصدقين اللهم أسقني على محمد سيد الموفقين اللهم أسقني على محمد سيد العافين اللهم أسقني على محمد سيد المحسونين اللهم أسقني على محمد سيد المسرورين اللهم أسقني على محمد سيد المنزلين اللهم أسقني على محمد سيد المتبتلين اللهم أسقني على محمد سيد الآمنين اللهم أسقني على محمد سيد المتواضعين اللهم أسقني على محمد سيد المتفكرين اللهم أسقني على محمد سيد المبتولين اللهم أسقني على محمد سيد المبجلين اللهم أسقني على محمد سيد الممجدين
اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين اللهم صل على محمد سيد المتحملين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد المتوسمين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد القاسمين اللهم صل على محمد سيد المسافرين اللهم صل على محمد سيد المهاجرين اللهم صل على محمد سيد المظهرين اللهم صل على محمد سيد الغافرين اللهم صل على محمد سيد المبرهنين اللهم صل على محمد سيد السابحين اللهم صل على محمد سيد العالمين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد الراضين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قويشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابقين
اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائزين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين
اللهم أسقلني على محمد سيد القوامين اللهم أسقلني على محمد سيد القوامين اللهم اسقلني على محمد سيد الأوابين اللهم اسقلني على محمد سيد الواسقين اللهم اسقلني على محمد سيد المحبين اللهم اسقلني على محمد سيد المحبوبين اللهم اسقلني على محمد سيد المورودين اللهم اسقلني على محمد سيد المقبولين اللهم اسقلني على محمد سيد المشتاقين اللهم اسقلني على محمد سيد العاشقين اللهم اسقلني على محمد سيد المعشوقين اللهم اسقلني على محمد سيد العارفين اللهم اسقلني على محمد سيد الواعظين اللهم اسقلني على محمد سيد المذكورين اللهم اسقلني على محمد سيد المنعمين اللهم اسقلني على محمد سيد المعظمين اللهم اسقلني على محمد سيد المبلغين اللهم اسقلني على محمد سيد المنادين اللهم اسقلني على محمد سيد المؤدبين اللهم اسقلني على محمد سيد المفسرين اللهم اسقلني على محمد سيد المعلمين اللهم اسقلني على محمد سيد العاقلين اللهم اسقلني على محمد سيد الباذلين اللهم اسقلني على محمد سيد الأجودين اللهم اسقلني على محمد سيد المتعبدين اللهم اسقلني على محمد سيد المستمعين اللهم اسقلني على محمد سيد المقربين اللهم اسقلني على محمد سيد المحوذين اللهم اسقلني على محمد سيد المفرحين اللهم اسقلني على محمد سيد المقتربين اللهم اسقلني على محمد سيد المتقابلين اللهم اسقلني على محمد سيد المغتلين اللهم اسقلني على محمد سيد المامولين اللهم اسقلني على محمد سيد المحققين اللهم اسقلني على محمد سيد المدققين اللهم اسقلني على محمد سيد الداعين اللهم اسقلني على محمد سيد الصائمين اللهم اسقلني على محمد سيد المحسنين اللهم اسقلني على محمد سيد المتقابلين اللهم اسقلني على محمد سيد المسبحين اللهم اسقلني على محمد سيد المقدسين اللهم اسقلني على محمد سيد المرتلين اللهم اسقلني على محمد سيد المامولين اللهم اسقلني على محمد سيد المحققين اللهم اسقلني على محمد سيد المدققين اللهم اسقلني على محمد سيد الداعين اللهم اسقلني على محمد سيد القائمين اللهم اسقلني على محمد سيد المحسنين اللهم اسقلني على محمد سيد الزاكين اللهم اسقلني على محمد سيد الكاملين اللهم اسقلني على محمد سيد السابقين اللهم اسقلني على محمد سيد المسبوقين اللهم اسقلني على محمد سيد المعصومين اللهم اسقلني على محمد سيد المحفوظين اللهم اسقلني على محمد سيد الشافعين اللهم اسقلني على محمد سيد المشفعين اللهم اسقلني على محمد سيد المتعزمين اللهم اسقلني على محمد سيد المؤلفين اللهم اسقلني على محمد سيد الأزهرين اللهم اسقلني على محمد سيد المتصدقين اللهم اسقلني على محمد سيد الموفقين اللهم اسقلني على محمد سيد العافين اللهم اسقلني على محمد سيد المحسونين
اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد المتواضعين اللهم صل على محمد سيد المتفكرين اللهم صل على محمد سيد المبتولين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد الممجدين اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين اللهم صل على محمد سيد المتحملين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد المتوسمين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد القاسمين اللهم صل على محمد سيد المسافرين اللهم صل على محمد سيد المهاجرين اللهم صل على محمد سيد المظهرين اللهم صل على محمد سيد الغافرين اللهم صل على محمد سيد المبرهنين اللهم صل على محمد سيد السابحين اللهم صل على محمد سيد العالمين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد الراضين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين.